بودوار دعاء، يا رب يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء مصرفق منه، يا من كل شيء مسبح له، يا من كل شيء خادع له، يا من كل شيء هالك له وجهه، يا من كل شيء عنده بمقدار. سبحانك لا إله أنت الغوث، قل خلصنا من النار. يا رب يا كافي يا شافي وعم عافي يا باقي واقي يا داعي يا هادي يا قاضي يا راضي يا عالي، يا من لا يعين إلا هو، يا من لا يبعد يعبد إلا هو، يا من لا حول ولا قوة إلا به. سبحانك لا أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغل، خلصنا من النار. يا رب يا خير المطلوبين، يا خير الواهبين، يا خير المسؤولين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين. يا سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغل، خلصنا من النار. يا رب يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع السر والنجوى، يا من قضى الغرق، يا من جل الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من هو اضحك وابكى، يا من هو مات وحيا، يا من هو اضل فهدى، يا قادر يا ساتر يا قاهر يا فاتر يا جابر يا ذاكر. سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من هو في البر بحر وسبيله، يا من هو في الافاق ايته، يا من هو في الممات قدرته، يا من هو في القبور عبرته، يا من هو من في القيامه مملكته، يا من هو في الحساب هيبته، يا من هو في الميزان قضاؤه، يا من هو في النار عذابه، يا من هو في الجهاد عنايته، يا هو في الوداد غايته. سبحانك لا اله الا انت الغوث الغد، خلصنا من النار. يا رب يا من اليه يهرب الخائفون، يا من اليه يفزع المنيبون مذنبون، يا من اليه يقصد المنيبون، يا من اليه يلجا المتحيرون، يا من اليه يذهب الذاهبون، يا من هو في عفه يطمع الخاطئون، يا من به يفتخر المحبون، يا من عليه توكل المتوكلون. سبحانك لا اله انت الله لا اله انت الغوث الغد، خلصنا من النار. يا رب يا اقرب من كل قريب، يا احب من كل حبيب، يا اعظم من كل عظيم، يا اقوى من كل قوي، يا اغنى من كل غني، يا اجود من كل جواد، يا ارفع من كل رؤوف، يا مجيب يا مطيب يا قريب يا محبيب يا بصير يا نصير يا خبير، يا قدير يا غالب يا غير مغلوب، يا صانع غير مصنوع، يا خالق غير مخلوق، يا مالك غير مملوك، يا رافع غير مرفوع، يا حافظ غير محفوظ، يا ناصر غير منصور، يا شاهد غير مشهود، يا قريب غير بعيد. سبحانك لا اله انت لا انت الله لا اله الا انت الغوث الغل، خلصنا من النار. يا رب يا من اعطاه شريف، يا من هو فعله لطيف، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عذابه عدل، يا من ذكره خلء، يا من اسمه لذيذ، يا من فضله عميم. سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغل، خلصنا من النار. يا مؤيد مفضل، يا مفصل، يا منعم يا منزل يا مسهل يا مدلل يا محسن، يا خالق الخلائق، يا من خلق يخلق ما ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدي، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يحيي ولا يحيي، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، يا نعم الحبيب، يا نعم العزيز، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النسير، يا نعم الرقيب، يا نعم النسير. سبحانك لا اله الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار. اسالك يا الله بحق اسم الله ان تصلي محمد وعلى ال محمد، اعوذ بنقابك وبرضاك من سخطك وبك من جلد الله وتقدس اسماؤك ولا اله غيرك. اللهم احرسنا بعونك ولا وعونك بعينك وعونك، ولا تكلنا الى جلد غيرك، وهب لنا عافيه وهب لنا رزقا واسعا، واذكر فينا الشر ان تصفر اصفر العداء، انك سميع دعاء. اللهم تقبل دعانا، واختم لنا خير عملنا، وعنا بالحلم، واكرمنا ربنا بالعلم، وكرمنا بالتقوى، بجملنا بالعافيه، واجعل ملك الموت لقضي ارواحنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا واولادنا ولاخواننا في الدين برحمتك يا ارحم الراحمين.